اشوفكم تاريخ 18 ديسمبر في الواحة قطر مول، نحتفل باليوم الوطني القطري ونغني اغاني حلوة ونستمتع مع بعض. اشوفكم على خير ان شاء الله. ناصر الكبيسي، انتظرونا على مسرح قطر مول في 18 ديسمبر. كل عام قطر بخير، كل عام وانتم بخير جميعا. مساكم الله بالخير، انتظروني على مسرح قطر مول في اليوم الوطني، انتظركم. كل عام وقطر حبيبة قلبي طيبة، معاكم الفنانة أنوار.